طبعا في وصف النبي صلى الله عليه وسلم، وده كان إمام ابن باز كان بيقول: ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان وسطا من الرجال، ليس بالقصير ولا بالطويل، بل بين ذلك، وكان أبيض مشربا بالحمرة عليه الصلاة والسلام، وكان عليه الصلاة والسلام كث اللحية ضخم الكراديس، إذا مشى كأنما ينحدر من صبب، يعني يمشي قويا عليه الصلاة والسلام، وكان الغالب عليه أنه لا يلتفت عليه الصلاة والسلام إلا إذا دعت الحاجة إلى ذلك، فهذا كله من صفاته عليه الصلاة والسلام. تمام. يا رب أكون قدرت أوصل جزء صغير من صفاته، وطبعا اللي قاله الإمام ابن الباز. تمام. هنبدأ النهاردة الفيديو بتاعنا، وقبل ما نبدأ بنقول سؤال حلقة النهاردة، والسؤال بيقول: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ كم كان عمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما نزلت عليه الرسالة؟ كم كان عمر النبي عندما نزلت عليه الرسالة صلى الله عليه وسلم؟ هنبدأ فيديو النهاردة، وإحنا في بداية غرزتنا بنعمل 5 من السلاسل، 1 2 3 4 5، وباجي هنا بعمل غرزة عمود، بعدين 2 سلسلة عمود، و2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، و2 سلسلة وعمود في النص هنا ناخد بالنا، و2 سلسلة، وفوق آخر عمود هنا بعمل عمود، وبعدين في السلاسل بعمل 3 عمود عشان يبقى كده 4، 3 4، بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6 7، باخد الخيط وبروح الناحية التانية هنا وبعمل هنا 3 عمود بلفة، 2 3، وبدخل هنا بعمل الرابع. تمام. بعدين بعمل 1 2 سلسلة، وباجي هنا في نص بعمل عمود بلفة، 2 سلسلة عمود بلفة هنا، 2 سلسلة عمود بلفة، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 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 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة، كل ده بمشي فيهم 2 سلسلة عمود. تمام. سلسلة عمود، سلسلة عمود في النص هنا، و2 سلسلة وعمود هنا، بعمل 4 3، والأولاني 4 1 2 3 4 5 6 7، واشتغل الغرزة هنا 1 2 3، وهنا 4. طبعا بكمل الغرزة بتاعتي زي ما هي كده. تمام. ببدأ أكمل الغرز كلها بنفس الطريقة دي. شايفين ادي الخطوة بتاعتي بتاعت السطر دي اهي بالشكل ده. وطبعا بكمل كل الأضلاع بتاعتي، 1 هنا 1 2 3 4 5، هعملهم كلهم وارجع لكم. وصلت هنا لآخر السطر، وزي ما انتم شايفين شكل السطر لما خلص عامل ازاي. عملت 2 سلسلة وهعمل منزلقة 1 2 3. تمام. ادي كده بطلع 1 2 3 4 5، وبدخل برضو بعمل
2 سلسلة عمود. تمام، عمود، 2 سلسلة عمود. كل السطر بتاعي 2 سلسلة عمود لغاية لما اوصل لاخر عمود. 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود. اهي هنا اهو زي ما احنا بنشتغل 2 سلسلة عمود في النص هنا، ما اختلفناش. وبعدين 2 سلسلة عمود في الاخر. نيجي بقى هنا على السلاسل، وده اللي احنا هنشتغل هنا في السلاسل دي 8 عمود بلفة. سوري 8 عمود بلفة واحد. بصوا علشان الغرزة تبقى محبوكة اكتر من كده، ما تبقاش واسعة، هعملها على 3 كده. 1 2 بالشكل ده. ادي عمود، ادي 2، ادي 3، ادي 4، 5، 6، 7، 8. وبعدين باجي هنا بشتغل عمود عادي. عايزين تعملوا على برضو على 3 تمام، بس عشان تبقى ماسكة نفسها شوية في الايه في الفراغ ده. وبمشي 2 سلسلة عمود في النص هنا، في بين العمود ده ادي 1 2 3 4. هنا في النص واحدة عمود، 2 سلسلة عمود. بمشي انا بالخطوات كده 2 سلسلة عمود لغاية برضو ما بوصل للركن التاني الناحية التانية، وبعمل نفس الايه اللي عملته هنا، بعمله في كل ركن من الاركان الخمسة. تمام، هخلص انا. يبقى بمشي 2 سلسلة عمود لغاية الاخر هنا، وباجي في الجزء دوت اللي هي ال7 سلاسل بعمل فيهم 8 عمود زي كده. تمام، الموضوع سهل جدا وبسيط، ومش محتاج ان انا امشي واضيع وقتكم كل دوت. فهعمل بره التسجيل وهرجع لكم تاني. دلوقتي خلصنا الجزء بتاعنا والسطر بتاعنا، وبدأنا ندخل في السطر التاني. تمام، اللي ورا يعني، وهو رقم 16. تمام، تقريبا يعني 1 2 3. بنيجي نقفل في الزاوية دي الخط بتاعنا، وبعدين بنطلع 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وبسيب واحدة وبسيب التانية، وباجي هنا في التالتة بطلع على العمود ده واعمل عمود بلفة. وفي السلاسل بعمل 1 2 3 جوه السلاسل، وبعدين اعمل 1 هنا عشان اعمل 5 عمود بلفة. تمام، بطلع 6 سلاسل 1 2 3 4 5 6، وبسيب واحدة والتانية، وباجي في التالتة هنا اولها بعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود، وهنا 5 عمود بلفة. تمام، ادي بداية الصف بتاعي. تمام، بعمل السلاسل وبعدين 5، وبعدين باجي هنا بعد ما عملت ال5 دول باجي هنا بعمل 5 هنا 6، وباجي اعمل 7. يعني هو مفروض اعمل 7، فهوازن شوية بين هنا 2 كده 3 4 5 6، وهعمل ال7 هنا عشان بس يبقى في توازن بين الغرز وبعضيها. وبعدين بعمل 1 2 3 4 سلاسل، وهزود 2 تاني يبقى 6. تمام، وهاجي على الغرز اللي هي في ال8 دول هعمل 5 غرز بس. هبدأ من أول الغرزة اللي هي الأساسية دي في العمود. بعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود
5 عمود بلف. تمام. انا بس مش عايزة امشي عشان الخطوة مهمة، كل خطوة من الخطوات دي مهمة، لازم تكوني عارفة هتعمليها وهتظبطيها ازاي. 1 2 3 4 5 6. تمام. باجي هنا في اخر غرزة من الغرز بتاعت العمود ده، في العمود ده بعمل عمود بلف. تمام. وبدخل في الاتنين دول بشتغل فيهم ال7 عواميد. تمام. يبقى كده 2 3 4 5 6 7. تمام. ودي الجزء التاني اهو من الغرزة فوق بعض هنا، وهاجي اعمل 1 2 3 4 5 6، وهسيب انا وحدة والتانية وفي التالتة هنا، وهعمل 5 عمود بلف. تمام. 2 3 4 5. شوف الخطوات دي انا بمشي بيها وبكمل بيها بنفس الطريقة. تمام. بدأت اهو زي ما بدأت هنا بالخمسة دول، وبعد كده هعمل ال7 دول. هكرر طبعا الخطوة بتاعتي بعد ما اعمل ال7 دول، هبدأ اعمل الجوارز بتاعتي زي ما عملت الناحية دي، وناحية الغرز فيها هعمل الناحية التانية. تمام. هبدأ اعمل الغرز بتاعتي بنفس الطريقة وبنفس الخطوات كده. تمام. انا بدأت هنا ازاي، وهنا نفس الطريقة. ببدأ اعمل 5 وبعد كده 7 وبعد كده 5 وبعد كده 7، وهكذا لغاية لما اوصل للركن بتاعي. تمام. هكمل انا وبعدين هرجع لكم تاني. كده انا عملت كل الاماكن بتاعتي لكل السطر. تمام. انا بعمل ايه؟ بعمل 7. الاول عملنا 5 وبعدين 7 وبعدين 5 وبعدين 7. 5 7 عمود، 5 7 عمود، 5 7 عمود، 5 7 5 7، وهكذا 5 7 لغاية الاخر. وبين كل واحدة والتانية في عمودين فارغين بالشكل ده. تمام. بين كل وحدة والتانية، بين كل وحدة والتانية عمودين فارغين بالشكل ده. تمام. على طول السطر كله هيبقى بالشكل ده. هنيجي ناخد السطر اللي وراه واللي هو رقم 17. بعمل 1 2 3، باخد كده بكمل ال7 دول عشان 1 2 3 4 5 6 7. تمام. بطلع 1 2 3 4 5 6 7، وباجي اخد الخيط هنا وبعمل 5 عمود بلفة. تمام. 2 3 4 5. تمام. وبعدين 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. دي بداية الشغل بتاعي. بعد كده بنيجي على ال7 دول، بنيجي في نسيب واحدة ونيجي في التانية هنا بنعمل غرزة حشو، 2 حشو، 3 4 5 و6 هنا في الآخر. تمام. وبعدين 1 2 3 4 5 6، وبعمل العواميد ال5 دول فوق كل عمود عمود. تمام. فوق كل عمود عمود. يبقى أنا كده عملت العواميد بتاعتي، وفي كل مرة بعمل 1 2 3 4 5 6. بدخل هنا بسيب عمود وادخل في العمود التاني اعمل حشو، 2 حشو، 3 4 5 6. بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6، وبعمل العواميد بتاعتي، وهكذا طول السطر كله بيبقى بالشكل ده. هخلص كل السطر انا اهي بالخطوة دي، وهرجع تاني عشان تشوفوا الشكل النهائي للغرزة بتاعتي. تمام.
كده خلصت السطر بتاعي، وهاجي هنا هعمل منزلقة في الجزء بتاع السلاسل دي كده. تمام، خلاص انا كده عملت الستة بتوعي، 1 2 3 4 5 6. باجي هنا بطلع بمنزلقة في السلاسل اللي موجودة هنا. تمام كده لغاية لما اوصل للعمود الاولاني، منزلقة بالشكل ده اهي لغاية لما اوصل للعمود ده، واروح عاملة منزلقة بالشكل ده. انا كده وصلت للعمود، وبطلع الدور اللي دوت 1 2 3، وباخد الخيط وبدخل بالشكل ده بعمود. تمام، وعمود تاني، يبقوا كده 3، باخد 2 سلسلة، وفي نفس المكان هنا بدخل اعمل عمود، وادخل في العمود اللي وراه 2، والعمود اللي وراه 3. تمام، ادي الشكل بتاعي. بعد كده عشان لو حد حابب يعمل السكرين او حاجة، 1 2 3 4 5 6، وبعدين باجي هنا بعمل 5 غرز حشو. احنا عملنا النوبة اللي فاتت 6، والنوبة دي هعمل 5. تمام، بسيب غرزة وادخل 1 2 3 4 5، بعدين بعمل 1 2 3 4 5 6، بعمل 6 عمود بلفة، وباجي هنا وبشتغل في الجزء ده عمود، 2 عمود، 3 عمود، 2 سلسلة، وفي نفس المكان هنا باخد عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة. تمام كده الفكرة. بدخل 6 و5 حشو و6 تاني، وبقسم تقسيمة العواميد اللي زي هنا. تمام، الموضوع برضو سهل جدا علينا اهي. بمشي بنفس الطريقة، الجزء اللي فيه 7 بعمل 5 غرز حشو، والجزء اللي فيه 5 عواميد بعمل 3 2 3. تمام، بكمل انا الغرزة للاخر وهرجع لكم تاني، وإن شاء الله نكتفي بس بالجزء ده من الفيديو، وهشوفكم على خير بإذن الله، وإلى اللقاء.